السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي؟ يا رب كلكم دايما تكونوا بخير، يا رب كلكم دايما تكونوا في صحة وفي سعادة وفي سلامة من كل شر. يوم جديد وفيديو تشجيعي جديد لقناتي، يا رب يعجبكم. من امام الفرن نازلين نشوي السمك. النهارده بقى حبيت اشارككم روتين الغدا بتاعي، تجهيز الغدا مع بعض كده. هنعمل اكله جميله كلكم بتحبوها، هنعمل رز احمر وهنعمل كمان جنبه سمك مشوي. الحقيقه انا ما فضلتش ان انا اشوي السمك في المطعم، فقررت ان انا اجيبه واشويه معاكم كده ونشارككم شوي السمك. صراحه يعني انا من عشاق شوي السمك، انا بحب اشوي السمك. حتى جوزي يقول لي طب يعني نجيبه من المطعم ونشويه مره واحده، اقول له لا، هنجيبه وانا اللي هنزل واشويه. لان يا بنات لما انا اللي بشويه بعمل له خلطه حلوه جدا، اللي هي شرشه السمك. بعملها بتوم وبليمون وبكمون وفلفل اخضر، يعني مجموعه من الخضروات كده بحطها فيها، بتطلع طعم السمك جميل. طبعا في المطعم مش هيعمل لك ده كله، كل اللي هيعمله لك ميه بملح بس. فانا عملتها وجبت السمك واهون قدام الفرن علشان نشويه. بس طبعا قبل ما هشويه بقى تعالوا ما نشوف انا هعمل ايه بالظبط قبل الشوي وقبل ما انزل الجنينه خالص. تعالوا كده ندخل كده نشوف الفيديو مع بعض وشوفوني بقى انا هعمل ايه بالظبط. شوفوا طريقتي في عمل الرز هيعجبكم، شوفوا كمان طريقتي في شرشة السمك وازاي انا بطلعها جميلة، بتدي نكهة حلوة جدا للسمك المشوي، طعمه مميز كده، طعم بيتوي كده جميل. يلا حبايب قلبي، وهنبدأ الروتين بتاعنا بتجهيز الفطار. بس في الاول كان معايا الحليب ده فقلت اغليه الاول معاكم كده وبعد كده ندخل على تجهيز الفطار. طبعا وانا بغلي اللبن قرب ما بيجي يغلي كده لازم بمسك المعلقه وبقلبه علشان بقى يعني ادخل اللبن كله ببعضه فما يروبش مني بعد كده. يعني يقعد يوم يومين في التلاجة وما يحصلوش حاجة ولا طعمه يغير، لانه هو بكده هيكون اتغلى كويس وقلبناه كتير على النار اثناء الغليان، فده يعني هيديله فرصة ان هو يقعد معانا اكتر وقت بدون ما يروب. دلوقتي بجهز الفطار، معايا كمان طعمية وقطعت طماطم. الفطار النهاردة بسيط يا جماعة، يعني ما عملتش فيه بقى اي افتكاسات، يا دوب هقلي البيض بس وطعمية وجبنة وطماطم وهنفطر. اخدت كده معلقتين من الزبدة، دي سمنة بلدي كنت مسيحاها معاكم على القناة، اخدت منها معلقة. طبعا يعني عايزة اقول لكم ان البيض لما بيتقلب السمنة كده بيبقى له طعم فظيع يا بنات، غير الزيت خالص، الطعم بيبقى مختلف تماما. اول ما السمنة هتدوب معايا هنزل بالبيض بدون ما هرجه خالص، يا دوب بصوا يعني انا كسرته بس في الطبق كده. وطبعا الخطوه دي مهمه علشان لو في بيضه بايظه او بيضه مش كويسه مش سليمه تعرفي قبل ما تنزليها في السمنه. فانا نزلت الكميه كلها بتاعت البيض في طبق وبعد كده نزلت بيها على السمنه مع رشه فلفل اسمر وبعدين هديلها بقى تقليب بالمعلقه. الطريقه دي لقلي البيض جميله قوي ومنها هتقدري تاكلي احلى طبق بيض بجد، يعني احلى طبق بيض بالسمنه الفلاحي تاكليه بالطريقه دي. خلاص كده مجرد ان هو بدأ يمسك بطفي عليه وبسيبه طري كده، مش بحاول ان انا انشفه او اسيبه فتره طويله على البوتاجاز. وبكده خلاص خلصنا الفطار، طعمية طماطم بيض، كمان معايا فول كان بس ابني بيجيبه يا دوب كان لسه واصل حالا، اخدته منه بقى كده وهنفضيه في الطبق الفاضي ده وبسرعة بسرعة. طبعا جبت طبق مخلل. وده الفطار بتاعنا يا بنات، بس طبعا احنا مش كل يوم بنفطر الفطار ده، يعني انا احيانا بقوم كده ماليش مزاج اعمل اي حاجة فبعمل سندوتش جبنة كوباية شاي بلبن، مش كل يوم بعمل الفطار ده يعني.
هنزل دلوقتي بحبة من الزيت، عليهم كمان رشة بسيطة من الملح مع رشة كمون، رشة كزبرة ناشفة. انا بحب الفول بالكمون والكزبرة الناشفة، بيبقى طعمه حلو جدا. يعني في المطاعم المصرية كلهم بيعملوه كده بالكمون والكزبرة الناشفة ورشة من الملح بس. وطبعا طريقة الفول يا جماعة كلنا عارفينها ونزلتها لكم على القناة بتاعتي، طريقة الفول المدمس عملته لكم بكذا طريقة. اتمنى ان انتوا تدخلوا كده على الفيديوهات وتشوفوها، هنزلها لكم في اول تعليق مثبت. طريقة عمل الفول في الدول العربية بدل ما تشتروه اللي هو المعلب، لا ممكن تعمليه عندك في البيت. يعني لو اشتريتي كيلو من الفول وخليتيه عندك في التلاجة وطلعتي منه وعملتي منه، هيعجبك قوي. كمان بقى يعني حاجة كده بيور بدون مواد حافظة، ان شاء الله يعجبكم. وننزل دلوقتي بقى بطبق الفول. طبعا الفول عندنا بيجي في الاكياس من المطعم كده، باذن الله بصور لكم في المطعم ان شاء الله. طبعا احنا كلنا عارفين بقى مطاعم الفول والطعمية عندنا في مصر، بس اللي في الدول العربية بيحبوا يشوفوها، فانا ان شاء الله هصور لكم فيه. الفول بتاعه بصراحة ملوش حل. فانا جايبة الفول في كيس، اول حاجة فضيته في الطبق وبعد كده يعني اخدت منه وخلاص كده يا بنات. بقى فول بالكمون والكزبرة، حاجة يعني ما اقولكمش 100 فل و14. يلا بقى تعالوا افطروا معانا. يلا بقى ندخل على تجهيز الغدا. معايا سمك، سمك بلطي. يعني الغدا النهارده يا بنات سمك، هعمله معاكم النهارده مشوي. عايزه اقول لكم ان انا جوزي قال لي لا احنا هنشويه في المطعم، قلت له لا لا يمكن، لازم اعمله قدام المتابعين وانزله لهم كده، يعني نستفيد كده بالمشاهده. يلا بقى لو لسه موجودين معايا لحد دلوقتي ولسه ما عملتوش اللايك، يلا فرحوني باللايك عشان الفيديو بتاعي يترفع لفوق. معايا مجموعة كده مشكلة من الخضرة اللي هي الكزبرة الخضرة، معايا فلفل أخضر، معايا كمان قرن فلفل أحمر، ومعايا ليمون. الليمون أنا مقطعاه كذا تقطيعة كده علشان لما أحطه في الخلاط يبقى سهل إن هو يتضرب في الخلاط. معايا كمان توم يا بنات، أنا فصصته وغسلته بقشره عادي خالص، هو هيتضرب في الخلاط وخلاص كده. هي دي خلطة شرشة السمك اللي هنعملها وهتطلع لنا اجمل واحلى سمك تحفة. وهي دي يعني اللي بتبقى مميزة، السمك اللي بيجي من بره على السمك البيتي اللي هو المشوي في البيت. يعني اي ست بيت فينا عارفة كده ان شرشة السمك لما بتكون معمولة بالتشكيلة دي بصراحة بتبقى حلوة جدا. ممكن كمان تشوي السمك وتطلبي من المطعم ان هو ما يحطهولكيش في شرشة، وتكوني مجهزة الشرشة دي في البيت وتعمليه انتي، بيديله طعم حلو. بعد كده دخلت على تجهيز الرز. هعمل النهاردة رز احمر بطريقة جميلة، اكيد انتوا كلكم عارفينها، بس احنا بنشجع بعض وبندي فكرة لبعض. وتالت حاجة تحفيز ليكم. قطعت كده بصلتين مع حبة من الزيت حلوين كده، طبعا الرز ده بيحب الزيت الكتير. سبته بقى يعني ياخد لون كده على البوتاجاز، ودخلت على ضرب الطماطم. اخدت كمية من الطماطم غسلتها وقطعتها في شفش الخلاط، وبضربها دلوقتي عشان اعمل بيها الرز بدون ما هصفيها وبدون يعني. عادة انا بصفي معاكم الطماطم بس مع الرز الاحمر ومع المحشي. انا مش بصفي الطماطم، انا بحب اعملها بقشرها وبالبذور بتاعتها. رجعت للبصلة اديلها تقليبة، ما هو ما ينفعش نسيبها يا جماعة، ممكن تتحرق مننا، لازم تمر عليها كده كل شوية.
كنت جبت كمية الرز بتاعتي وبدأت ان انا اغسلها دلوقتي علشان ما نضيعش وقت، نستفيد كده كله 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 في وقت واحد علشان ما نضيعش وقت. ما ينفعش نقف جنب البصلة لحد ما تاخد لون وبعد كده نروح نعمل الطماطم بعد كده نروح لا، اعملي كله في وقت واحد وانتي وشطارتك بقى. انا بحب اغسل الرز كويس، يعني اي نشويات كل المية البيضة اللي في الرز دي بحب انزلها لحد ما المية بتاعته تصبح زي مية الحنفية بالظبط، خلاص كده بسيبه على جنب. ونصيحة مني، الرز الأحمر ما تنقعيش الرز بتاعه، يعني اغسلوا الرز وضيفيه على طول في الحلة. ليه بقى؟ لأن الرز الأحمر الرز معاه بيعجن، حتى ما تزوديش العقد مع الرز الأحمر علشان ما يعجنش معاكي. دايما خلي العقد بتاعه قليل شوية وما تنقعيش الرزاية علشان ما تتهريش. ورجعنا للأستاذة بصل، لسه ما خلصتش معانا لحد دلوقتي، يعني عملنا الطماطم وعملنا وغسلنا الرز وبرده البصلة لسه ما اخدتش لون. ده طبعا علشان انا موطية عليها البوتاجاز، ودي حاجة مهمة علشان لو عليتي النار بتاعتك البصلة هتوحد معاكي، هتلاقيها اتحرقت من الاطراف كده ولقيتي بقى بصلايه محروقه وبصلايه بيضه. فهدي النار على البصله وانتي بتقليها علشان ما توحدش معاكي. بعد ما اخدت اللون الذهبي الجميل ده جبت الطماطم وهضيفها دلوقتي على البصله. بقول لكم دلوقتي لا صفيتها ولا عملت فيها اي حاجه. ايه الجمال ده، ايه الجمال ده. يلا بقى لو وصلتوا معايا لحد دلوقتي يلا اعملوا لي لايك. هضيف بقى رشه كمون، انا مش بحب اضيف للرز الاحمر اي بهارات، لان البهارات زي ما بقول لكم على طول مش بتتحط في اي اكله يا جماعه. البهارات احيانا ممكن تبوظ طعم الاكل لانها بتغير طعم الاكل، فمش اي اكله يعني تقولي بقى ده انا شاطره احط بهارات، لا، مش اي بهارات تتحط في اي اكله، او مش كل اكله بتستقبل بهارات. انا حطيت دلوقتي كمون مع رشه كزبره ناشفه بس، واضيف بقى يعني نظبط الملح بتاعنا كده. طبعا انا نزلت بحبه ملح حلوين لان هو ده ملح الرز بقى من الاول للاخر. معايا كمان معلقه الفلفل البيور دي او هريسه الفلفل الاحمر، كانت عندي في الفريزر. وخلاص كده هنسيبه بقى على جنب، وتعالوا اما نجهز شرشة السمك مع بعض. مجموعة الخضروات اللي قلتلكوا عليها دي هضيفها في شفشق الخلاط، التوم مع الفلفل مع الكزبرة الخضراء مع الليمون، هضيف عليها معلقة من الكمون ومعلقة من الكزبرة الناشفة، وطبعا هتظبطي ملح الشرشة. السمك معايا حجمه كبير شوية فهزود الملح علشان السمكة كل ما شربت من الملح كده كل ما طلعت طعمها حلو. جربي تاكلي سمكة كده الملح بتاعها قليل مش هتحسي بطعمها خالص، لازم تزودي الملح مع السمك الكبير عشان يشرب من ملحه ويبقى طعمه حلو. حطيت حوالي معلقتين 3 معالق من الملح. هزود دلوقتي ميه، وزي ما انتم ملاحظين انا استعمالي كله من ميه الفلتر يا بنات. عايزه اقول لكم ان لما جينا نغير الشمع بتاع الفلتر لقيناه لونه اصفر جدا، يعني تشوفي منظر الشمعايه تقولي ايه ده، ايه ده، معقوله احنا بنشرب ميه معفنه كده؟ طب الفلتر شكله كده، امال الكلى عندنا عامله ازاي؟ يعني خلوا استعمالكم كله يا جماعه اكل وشرب من الفلتر. بالله عليكم اهتموا بالموضوع ده. كل الستات اللي موجوده معايا انا بغسل الرز تحت الحنفيه، بس عقد الرز باخده من فلتر الميه. بلاش تخلوا استعمالكم من الميه اللي نازله من الحنفيه، لان بيبقى فيها يعني ميكروبات كده وحاجات مش كويسه خالص، ممكن تاذينا وتاذي صحتنا وتاذي اطفالنا كمان.
نزلت دلوقتي على شرشة السمك برشة من الخل. شايفين الجمال؟ شايفين شكلها عامل ازاي؟ ما شاء الله. مجموعة خضروات جميلة مع التوم كده والكمون والكزبرة وحاجة كده اخر منجهة. وادي السمك بتاعي. ايه رأيكم بقى؟ على فكرة انا اللي شارية السمك ده. حتى جوزي قال لي يعني السمك ده كبير خالص على الشوي، المفروض كنت صغرتيه شوية او جبتيه حجم الوسط. انا اللي صممت ان انا اروح اجيبه من المطعم يا جماعة. ودلوقتي ضفت الرز طبعا للتخديعه، كانت خلاص اتسبكت. نزلت بطبق من الكزبره الخضراء، بس مش عارفه بصراحه المقطع ده راح فين. ونزلت على كزبره، يعني نزلت الاول بالكزبره وبعد كده نزلت بالرز. وخلاص كده هوطي عليه البوتاجاز خالص وهنزل نشوي السمك مع بعض. طبعا الست الشاطره بقى اللي تجهز الرز بتاعها وتقف جنبه لما يختم او يتردد، وتوطي عليه البوتاجاز وتنزل للسمك. ونزلنا دلوقتي الجنينة بتاعتنا وهشوي السمك معاكم، ويا رب بقى تستمتعوا بمشاهدة المناظر الطبيعية الجميلة دي. البط مع الشجر كده مع الجو الجميل، حاجة كده فلاحي أصلي. شايفين يا بنات البطة دي مستعجبة خالص، بتقول الست دي بتعمل ايه. دلوقتي طبعا جبت ردة شحتها يعني من جارتي، بصراحة ما كانش عندي ردة فجبت الحبة الردة دولت من واحدة جارتي. ربنا يجازاها خير طبعا. احنا عندنا هنا يا جماعة يعني لما بنحتاج حاجة بناخد من جيراننا وبناخد من بعض عادي خالص، مفيش اي مشاكل. وجبت القفص الجميل ده بقى حطيته جنبي كده علشان بصفي عليه السمك لما اطلعه من الفرن. يا ترى بقى انتوا بتعملوا زي كده ولا لا؟ عايزه اقول لكم اللي ما كلتش سمك مشوي في البيت تبقى ما كلتش سمك. احنا عندنا مطعم على فكره في المصيف، مطعم اخويا بيتمنى ان انا اقول له اشوي لي سمك، بيتمنى. مطعم اولاد النيل في مصيف بلطيم، في حلقه السمك في اول دخلتك مصيف بلطيم. اولاد النيل ده مطعم اخويا. بس انا بحب اشوي السمك في بيتي بصراحه، بيبقى طعمه روعه روعه. ودي طريقتي في شوي السمك، برشه رده كده وبحطه على المطرحه دي وبدخله الفرن. طبعا يا جماعه انا مش طول عمري بعرف اشوي السمك، لا. شفتوا بقى وصلنا لحد دلوقتي ولسه ما ذكرناش الله مع بعض. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. واحده متابعه ليا حبيبتي حبيبتي كتبت لي في الكومنتس كده، قولي لي يا ميادة على تاج الذكر. عايزه اقول لك يا حبيبه قلبي، تاج الذكر لا اله الا الله وحده لا شريك له، له الحمد وله الشكر وهو على كل شيء قدير. تاج التسبيح سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. طيب تاج الدعاء بقى اللي هو ايه؟ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. تاج الاستغفار اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك ربي من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. هو ده يا حبيبتي تاج الذكر وتاج التسبيح وتاج الدعاء وتاج الاستغفار. سهلين ويعني طبعا انتوا اكيد كلكم عارفينهم، بس احنا مجرد ان احنا بنذكر بس. كمان في متابعة ليا قالت لي يا ميادة في واحدة صاحبتي توفت وانا حزينة عليها جدا ومش قادرة يعني قولي لي كلمتين يصبروني. شايفين مروان؟ على فكرة كان عارف ان هو بيتصور، يعني انا قلت له انا بصور ومشغله الكاميرا يا مروان، فوقف وكان متعمد ان هو يعني يظهر لكم كده. يلا يا جماعة باي باي. لا رايحين فين؟ لسه الفيديو ما خلصش على فكرة. انا مجهزة حاجتي كلها جنبي وقاعدة كده يعني السمك هون بيتشوي. هقولك حبيبة قلبي البقاء والدوام لله، ربنا يرحمها يا رب ويصبرك على فراقها. انا عارفة ان الموضوع صعب جدا، فراق الاهل او فراق يعني موت حد عزيز علينا، موت صاحبتك، موت اب موت ام. يعني انا والدي متوفي بقاله 17 سنة وانا حاسة ان هو يعني ما كملش يوم.
الله يرحمه ويصبرنا على فراقه. طبعا 17 سنة مدة طويلة، المفروض ان انا اكون نسيت، بس لحد الان بقول لكم انا يعني انا حاسة ان هو متوفي لسه امبارح. ربنا يصبرك على فراقها، وده قضاء الله وقدره، ولكل اجل نصيب. احنا في الحياة عايشين فترة مكتوب لنا اجل معين وهنعيشه. محدش عارف عمره قد ايه، او هيموت فين، او هيعيش قد ايه. يعني هو ربنا اثر عليها الخطايا بس، وده كل اللي اقوله لك. ربنا احنا كده كده هنموت، يعني احنا هنعيش هنموت، مهما عشنا هنموت. فهو ربنا اثر عليها الخطايا. الله يرحمها ويصبر اهلها ويصبر قلبك على فراقها، وارضي بقضاء الله وقدره، واحمدي ربنا، ودايما افتكريها بالدعاء، وقري لها الفاتحه على طول. ان شاء الله كل حاجه، كل دعوه انت هتدعاها لها، وكل قراءه للقران، كل ايه انت قراتيها، كل حرف قراتيه لها، اكيد هيوصل لها في مكانها، وهي اكيد حاسه بيكي زي ما انت يعني زعلانه عليها. والله يرحمها. كده كان السمك خلاص طلع معايا. يعني يا جماعه الحياه كده مرحله احنا كلنا بنعديها. الهدف من الحياة ان احنا هنقابل ربنا، هيجي لحظة وهنقابل فيها ربنا. ف يعني كل واحد وله اجله. ربنا عاوزها خلاص، عاوز يشوفها، ربنا اثر عليها المسافة. فالله يرحمهم، الله يرحمها ويرحم يعني موتانا وموتى المسلمين يا رب. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، وصبر قلب كل انسان حزين على حد فقده. الموضوع صعب طبعا، بس احنا بنصبر نفسنا بالايمان بالله عز وجل والايمان بقدره. شايفين يا جماعة السمك؟ شامين الريحة؟ لا مش شامين الريحة. الريحة عندي قلب الدنيا. وطبعا يعني كل ما السمك دخن معاكي كتير جدا في الفرن او على الشوايه، يعني انت لو واقفه في مطعم سمك كده ولاقيه السمك بيدخن قوي، يبقى السمك ده كويس وجميل وزي الفل وسمك سمين جدا. لان السمك الهزيل او السمك اللي مش حلو مش بيدخن دخان جامد، مش بيبقى فيه دهون ولا فيه سمونيه، فمش بيطلع دخان. فالسمك اللي تلاقيه بقى عامل ريعه ودخان كده بيقولك انا سمك جميل يعني. يلا بقى عشان خاطر السمك الجميل ده، يلا يا جماعة، ما يستاهلش اللايك يا جماعة، يلا اعملوا لي اللايك. يلا بقى نصلي على الرسول عليه الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وادي السمك بتاعي خلاص خلص، والشرشة كمان معايا وبشرشه معاكم اهون. والريحة بقى تحفة تحفة تحفة. الليمون بقى مع الخل مع الخضروات والكمون والكزبره وحاجه ايه يعني، حاجه فله فله. زي ما قلت لكم، اللي ما كلش سمك من البيت او مشوي في البيت يبقى ما كلش سمك. انا طبعا ما بستسهلش يا جماعه، انا لو كنت بستسهل كنت شويته في المطعم، والموضوع مش مكلف خالص يعني، بل بالعكس حاجه رمزيه جدا. بس انا بحب اعمله في البيت، بحب اعمله بايدي، وكنت حابه ان انا اشارككم اللحظات الجميله دي. كنت حابه بصراحه ان انا انزل لكم بالفيديو ده واصوره معاكم، واتمنى طبعا ان يكون كلامي خفيف على قلبكم، ويكون الفيديو بتاعي يعني مرضي ليكم، تكونوا استمتعتوا باجمل مشاهده. وما تنسونيش بقى في الاشتراك لو اول مره داخلين قناتي، فضلا وليس امرا اشتراك للقناه ولايك لايك لايك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باي باي يا أجمل متابعين في الدنيا.